عرفنا عن حالك بالاول. ميرسي كثير، انا اسمي وليد بيضون، نحن فعليا من البترون. الشركة اسمها بيت عتيق group، عندنا music entertainment and dancing entertainment services mainly للاعراس. عندنا باندات بيلعبوا fusion عبارة عن 10 اشخاص، عندنا باندات صغار، في عندنا parade، في عندنا زفات، في عندنا welcome drink مثل ما هلا عم بتشوفوا. فكل ال services اللي له علاقة بال music entertainment موجودين عندنا نحن. من فرقه من هالفرق انا كمان بغني، وفي عندنا عده مطربين كمان. نعم. موجودين. متواجدين وين؟ نحن فعليا من البترون ال group تبعنا، بس بنقدم الخدمات تبعنا بكل لبنان بشكل عام. نعم. واذا بتحبوا هيك تتواصل، حدا يتواصل معنا او شيء، الانستغرام page تبعنا اسمها بيت عتيق official. في شيء اغاني خاصة للاعراس؟ اكيد، نحن فعليا هلا خاصة للاعراس بيكون في عندنا غنيتين مثل مبروك والامور يلي عادة بكل الاعراس بيحطوها، بنقولهم live. بس mainly نحن في عندنا كل عرس حسب شو بحب العرسان، في عندنا style ال fusion، في عندنا الشعبي، في عندنا البوب العربي، في عندنا عده انواع من الموسيقى يلي نحن بنقدمهم، وبكل نوع بنقول مبروك على طريقتنا المعينة اكيد. فهيك. ليلى حنسمع شيء؟ اكيد اكيد، هلا بعد شوي. اكيد اكيد. اي رقم بيتواصلوا معك اللي المشاهد اللي عم يشوفنا؟ 71 889 649. Merci beaucoup، good luck مرة ثانية. شكرا جزيلا لكم. ميرسي.